السلام عليكم. في ال partie الثانية اللي هي la partie intérieure تاع Chery Tiggo 2. تنساوش تعملوا l'abonnement، تابعونا على انستغرام وفيسبوك، وما تنساوش vous abonner. وكما تقول شمس، مرحبا شمس، نحطوا ال pouce bleu. Voilà. Donc شنو نوريكم مفتاح قبل كل شيء. En fait فيها مفتاح اللي هو commande mécanique. هذا مفتاح امان. هذا مفتاح البحر تاع سي امان، وفيها المفتاح اللي هو من شيرة فيه le logo Chery، ومن شيرة فيه les commandes، وبطبيعة الأمر نجمو نحلوه هكايا. باهي، ايش فيه؟ فيه verrouillage، déverrouillage و ouverture نتاع ال coffre. Donc نمشيو نشوفو ال coffre. قداش قلنا احنا طولها؟ 4 متر و20. هاي قداش ال volume تاع ال coffre؟ 420 لتر. 420 لتر. Donc par rapport les concurrentes اللي حكينا عليهم في ال partie extérieure، اللي حاب يتبع la partie extérieure، عندك C3 Aircross، عندك بيجو 208 2008، عندنا تيفولي، عندنا الفيتارا، عندنا شكون احنا l'EcoSport، Ford EcoSport، شكون اخر؟ والسيات ارونا. ارونا. Voilà، هذوما اللي قدها في الطول. نحكيو، ماناش نحكيو على السوم، نحكيو على شكون les concurrentes نتاعها في ال marché. هاي نحكيو على شوية des détails بعد ما حكينا على 420 لتر. في ال bonne moyenne 420 باهيين. باهي. باهيين بالكدا. باهي بالكدا بالحق. Bon، l'exploitation نتاعو كيفاش؟ عندنا الفيتارا اقل منها، 380 الفيتارا. Exactement، voilà. معناها هنا عملوا un effort كبير. Bon، نحكيو على العجله، خاطر هي العجلة ربحتهم شويه، اما هنا باش نوري ديما كان نوريكم بالطول نتاعي تقريبا هنا العلو مترو. Donc باش نهز الفليجه ونحطها معناها بدني. لازم مسكلوات شويه. Bon، بعد بالنسبة لل détails نحكيو عليه الداخل، من بعد نحكيو على les détails. قرب لنا شمس، خلينا نوريو هنا les détails. Donc هنا نشوفوا هنا اللي هو ماهوش مربع 100%، وانما لازم نستغلوا في وضعيات مختلفه. هنا بطبيعة الامر ما عنديش وين نجم نعلق حاجات وكل شيء، كل les accessoires نشوفوهم عند les européennes ما مش موجودين هنا، و l'ancrage اللي مستانسين نشوفوه كل شيء مش موجود. معناها مثلا باش تجيب انت هكا filet تشد بيه حاجات ما ثماش. تدخل زاد خاطر les crochets كي باش نحطوهم نولي ما عادش نحطوا فاليز كبيرة من داخل. خاطر ال forme نتاعو كبيرة وبعد عملوا تصغار من قدام. اما sinon عنده un éclairage نجموا تشوفوه هاكا غادي اللي هو باهي محترم. من بعد حاجة اخرى هنا الى هنا ال 420 قلت ما نجموش نستغلهم 100% على خاطر هنا les passages de roues موجودين هنا وظاهرين. Donc هما كانوا ينجموا يسكروا هكا ونخسروهم ونحطوا فيهم، يعملوا فيهم des filets ولا حاجات باش تحط في دبوزه وكل حكايه. الكل essaient d'exploiter au maximum. خليوه au max. باهي، اش عندنا هنا؟ عندنا هنا ونشوفوا قبل هذاك ال revêtement كلها revêtue. فماش بلاستيك. Voilà، هنا باش نشوفوا اللي هما مستعملين عجله galette، وهذاك اللي خلى ال coffre كبير. على هنا نشوفوا زاد la qualité نتاع العملية كلها اللي هي خدمة نظيفه. محترمه. بحق هي خدمة نظيفة هنا، وهذايا il est en plastique. Peut-être un seul reproche، اللون مش كيما لون الكرهبه. هاي هكا عاملين لك شوية زعما هيك برتقاليه، ما هيش برتقاليه. هذه فازة شفناها في اسمها في ميتسوبيشي ميراج، مو داهنين ال partie الداخلية نتاع ال capot. اما هنا عندي قبل ما نحكي على ال banquette نحكيو شوية juste على ال finition، خاطر قبيلة عملنا remarque على ال finition. هنا عندي حاجة مهمه، هذا مغلف. مش حديد. مش حديد على الحق. هنا كيف كيف هذا مغلف، هنا مغلفين كان partie اللي هوني. Partie اللي فيها ال mécanisme الكبير. Voilà، هنا شوفوا sinon بعد هنا نلقاو les cosses عريانين. هاي vraiment dommage. فهمت، خدمة كبيرة خدموها لبرا. الحقيقة حقهم كملوا غطاو حتى بلاستيك خفيف لهنا تغطي بارتيات هذوما برك معناها، فهمت. بعد حاجات هكا يظهروا اللي هما هنا bon مسكرين هما. هنا l'accès لل troisième feu de stop. هنا عندي gaine واحدة بركة en accordéon، وكما حكينا على ال cosse مش الاخرى معناها globalement باهيه. باهيه باهيه باهيه. باش نكمل juste هنا باش نمشيو بعد نحكيو على ال partie intérieure، باش نوري ال banquette اللي fractionnable هنا هكا. هما هنا مخلينه، مش عارف مخلينه هكا. تو نحيو باش نشوفوا، شوفوا فيه كيفاش. وذاك علاش عاملين هذيا طالعه. ما عندناش plancher plat. هاي مش plancher plat. باش نعاود نحاول معاه شوية باش مش سهلة شويه، تعب شوية باش تقلب الكراسي. حد هكاك، حد هكا، معناها en fait c'est هذاك الحل الكل. voilà، باهي، باش نوفيو هنا مع ال revêtement اللي عاملينه au niveau هوني كيفاش بلاستيك، معناها خاطر قماش. تا هما كي سك ال serrure معمولة بالبلاستيك، علاش هذه ما كملوش وسعوا هك شوية بالهم وكملوا خلفوها؟ سكروها حتى طريف هكا. bon، c'est des cours اسمع، يبداو يعملوا في bon، هو l'emplacement نتاعها شوية تنجم كي تحط فليجه كبيرة ولا حاجة تعديها في خونا تنجم تكسر كان جاي عملوا بلاستيك. ينجموا يكونوا techniquement معناها ما تكون كان هكاك. solution technique نتاعها مش هي. طيب، خلينا نكملوا، خلينا نسكروا منهم، خليهم يسمعوا ال coffre كي يتسكر. voilà، وجا نوريوهم هنا ال contre-porte والاجواء شنو. donc هنا le contre-porte، الحاجة الباهيه اللي ليناها انه بلاستيك dur هنا exploité بالكدا، تنجم تحط دبوزه وكل شيء. اما هنا في ال partie اللي انت باش تكون فيها en contact، هذا مغلفينه simili. وتحت منه une petite mousse. voilà، هذا اسمه وين moussé. كل هذا كله يولي moussé. ها هنا du soft اللي تسكر الكل. عندك ال commande تاع vitre électrique، ال poignée، نسمعوا كيفاش وعاملين شوية كروم هكا. واللي فاز اللي بالحق محلاها عملوها، شفتي، نجموا يعملوا des efforts هكا حتى في ال design. كيما اودي عندهم. هكا، عندهم هكا، بي ام زاد عندها شوية كي. يعملوا ال chromage باهي، تعرف qualitatif، تحسه مش كي ترى فيه وجهك هذاك. باهي، ورينا انت غاديك شوية l'intérieur وانا باش نطلع. contre-porte باهي، كي نطلع نحطوا فيها شنو يعطي. ورقة A4، نجموا حتى نحطوا دبوزه، ça va، ال contenance الحق باهيه. هاي من بعد هنا باش نسكر الباب باش تشوفوا هذا كرسي réglage. تاعك انت. شمس، شمس، انت كنت قاعد، donc انا هاني قاعد هنا، ça va بالحق. وتحس الحاجة الباهيه اللي ما ثماش ال custode هنا، مش مسكره. عندك اكثر visibilité. ولا تحس روحك واسع، انت قاعد تالي معناها واسع. plus de liberté. بالحق معناها ما تحسش اللي ثم contrainte تاع مسكر. فهمت؟ عم تدخل ال contrainte الوحيدة اللي شبابك واطين شوية في الهبوط، نتصور contraignante العبد طويل. معناتها كي باش تهبط انت تو déjà راهو في راسك عالي معناها في الكرهبه. Par rapport. اي، par rapport ال vitre surtout. الفوقانيه. اي. صحيح. يعني عاملين des poignées، معناها تجي تهبط وكل شيء لازم تعمل هكا. اي. تنجم. كان شوية تعارك انت والكرهبه. اي، bon، هو هنا ماهو citadin معناها تاع وسط بلاد، donc تاع صغار التالي plutôt que تاع عائلة صغيره. وال coupe زاد نتاعها حكمت فيها من البرا برشا. Design حكم. Bon، مازالوا ما نجموش يوصلوا niveau ات معينة نتاع design اللي exploitable على الاخر، اما l'effort محترم. L'assise قولك فيها؟ L'assise باهيه، inclinée شويه. Bon، ماهيش للكل خاطر توصل حتى نجي لهنا، اما تحس اللي انت maintenue خاطر كان inclinée، هذيك الحاجة الباهيه فيها. تعب تقول انت على longue distance، surtout على الساقين؟ الوسطاني peut-être يتعب، اما لا، en plus نجم ندخل ساقيك راهو، surtout كان اللي قدامي يقدم شوية الكرسي تنجم تمد ساقيك اكثر شويه. نتصورها نتاع صغار بالتالي اصغر، نتاع صغار اكثر، و surtout اللي معناها réellement هنا ما ثم حتى شيء، شفت، حتى connectique، juste تنجم ت exploiter معاهم، تحط حاجة هنا. من الحاجة الباهيه معناتها كي يبدا حتى عبد صغير ينجم يحط ساقيه وراء l'accoudoir، وراء، سامحني، ال console centrale، على خاطر ماهيش موخره برشا، معناتها كي باش تتحرك facile نتصور. لازم تقعد هكا. Bon، طبعا ما تاع صغير مش تاع كبير. عندنا des aumônières موجودين هنا. في زوز كراسي. زوز كراسي، واحدة يمين وواحدة يسار. هنا peut-être زاد احكي لنا شوية على ال sellerie. الحاجة الباهيه اليوم عاملين simili وعامل surpiqûre على الكل. بلون الكرهبه. بلون الكرهبه، وعندك حاجة اخرى، القماش بيدو فيه un rappel للون تاع الكرهبه، donc تحس روحك في l'ambiance globale تاع الكرهبه. حاجة اخرى، هنا عندي trois repose-têtes، شوفوهم هنا، ceintures كلهم c'est des ceintures 3 points. هاي حاجة باهيه. هذه حاجة surtout ال centrale حاجة باهيه باهيه. voilà، معناها بداو يطلعوا شويه. خاطر تو شفنا في quelques concurrents تلقاو ال ceinture معناها juste ventrale وتلقاها فوق الكرسي. حتى ال mécanisme اللي عاملينه باهي، مش اللي تتاشيه وبعد تزيد. اي voilà. وحاجه اخرى هنا حاطين هما هنا la mention Isofix، خاطر هنا عندي bon مش موجودة Isofix، خاطر نعرفوا اللي تنجم تعملها وتبدا مش certifiée، فهمت؟ هنا خاطر موجوده، les points موجودين، اما مش مكتوب على Isofix، خاطر Isofix راهي c'est une norme معناها certifiée، هنا مش مكتوب، donc n'est pas certifiée في الحكاية هذه. اش عندنا اخر؟ عندنا مش نحكيو على حاجة plafonnier. Plafonnier، صحيت، فماش plafonnier، نعملوا كان على القدام، تشوفوه ال qualité نتاعو مش خايبة و éclairage قوي، نشوفوه بعد شويه. اما هنا نشوفوا اللي هما خلاو هذيا زاده عريانه. خليكم تطلعوا القدامي halogène ولا LED زعما. وانت كنت فركس على الكريك قبيله، شفتوا وين محطوط؟ خاطر عنده ال support نتاعو هنا، حاطينه تحت الكرسي. هذا point باهي، خاطر حتى ال espace نتصور على اليمين وعلى اليسار كيف كيف، تحط ساقيك معناها من غادي بالكدا. ما تخلطش، en plus ما تخلطش تو كي داخل ساقيك ما تخلطلوش من غادي، فهمت؟ برا ما نمشيو نقدموا قدام نكملوا. نعملوا بهم دوره قدام. برا vas-y يمشي قدام، انا باش نطلع وريهم انت contre-porte. وهاكم سمعوا زاد حس الباب كيفاش تسكر. اعطيونا ارائكم في الباب كيفاش تسكر. باهي، نبداو باب القدامي كيما من تالي. Malheureusement فماش la double jointure في الباب، فما une seule هي لهنا، رغم اللي خشينا شوية اما حبيناهم يعملوا la deuxième. لكن فما لهنا على l'insonorisation هذيا تبدا كيدان هذايا. Sinon هذيك peut-être على الحس aérodynamique. Aérodynamique، اي على l'insonorisation. وعندنا غاديك زاد كاينو فيه du carbone au niveau نتاع ال poignée، كيفاش بلاستيك لونه كيما الكربون. تعرف ازين من اللي كانوا عملوها بلاستيك كلها simple، juste ديما يكسروا l'ambiance، ريت ديما plus jeune الكرهبه. عندنا زاد كيف كيف الكل dur ال plastique شيرات الكل. اما لهنا زاد كيف كيف هذايا moussé، وين تحط يدك البقايع بالحق اللي وين ترتح فيهم يدك الكل هم moussés وبال simili-cuir. ال vitres كيف كيف électriques، impulsion في الهبوط برك. Voilà، comme tout chinois qui se respecte. وال chromage كيف كيف كيما في الباب تالي، اطول شوية هذايا طويله، نفس ال poignée كيف كيف لهنا. Sinon تنجم تحط كيما التالي ورقة A4 لهنا، نتصور نص لتر، نص لتر. هيك هما هكاك لتر نص لتر، خاطر ما عندهمش، احنا برك عندنا اكبر. Sinon عندنا ال baffle لهنا، وعندنا الزينة هذه اللي عجبتنا احنا تاع تيغو، يذكرك اللي انت عندك تيغو، فهمت؟ باش ما تكونش عندك ماركة نتاع بافلوات خليوكش تغير. هنا بالنسبة للكرسي فيه كان ال réglage تاع ال dossier اي standard، ويقدم ويوخر هنا فيه اليد هنا، اما فيهش réglage en hauteur. هنا عندنا boîte à gants صغرونا، هاكا تراو في الكتب قداش كبرهم، معناها قداش الحكاية كلها مش صغيرة. Donc sinon راهو اللي كليفي هذاك كربون موجود هنا كيما في المرسيدس Classe A. تبع اجي ورينا الوسط، ورينا بعد الباب مش الاخرى. هنا عندنا deux porte-gobelets، ال frein à main زاد عاملينه كاين احرش شويه، هنا عاملين شوية un cerclage اللي هو piano black، وهذه نعرفوها في برشا réalisation ات نتاع شيري. نتمناو يبدلوها bientôt ان شاء الله. اسمعني، اطلع عندي مغادي واعطيني خلينا نوريهم الباب هذا ايش فيه، وبعد نبداو وحضر لنا بربي ال Apple CarPlay يعني جيتك. Donc انا نشوف اللي عندي les vitres électriques الاربعه، les commandes، عندي هنا verrouillage déverrouillage، هنا باش نسكر على الصغار التالي باش ما يحلوش ويسكروا، هنا du soft touch معناها، ونشوفوا هنا ال qualité نتاعو مش فرد لون. هنا ال poignée كما قلت قبيلة، هنا عندي juste un réglage اللي ماهوش un réglage d'ordre معناها يطلع الكرسي الكل ويهبط، وانما juste يطلع الكرسي في pivote الفوق واللوطه كهو، معناها c'est un peu قديم الحكاية. باهي، هنا باش نشوف اللوطه عندي خليو كان l'ouverture نتاع trappe à essence. هنا نشوف اللي عندي le réglage هنا نتاع site des phares. هنا عندي ال réglage نتاع les rétroviseurs. مش كيما تويوتا القدم ها في tableau de bord ال réglage direct. هذه la fente تحط فيها الكارت نتاع ال péage par exemple، كان تسحق لها وتحط une carte. عاملينها فكرة مش خايبة الحقيقه. هنا عندي les ouïes d'aération اللي هما cerclés بنفسك اللي شفناه حول levier de vitesse، شوية piano black وشوية كروم وهنا كل شيء، ويتكتكوا معناها يقفوا بالتك تك. باهي، une bonne intention. مش غايب. باهي، باش نهبط انا باش نشوفوا est-ce que يقدم ويوخر ولا donc لا، juste يطلع ويهبط وكهو. ترى طلع عندي خاطر انا ما نجمش بيتهزو. voilà. réglage en hauteur كهو. voilà. باهي، خليني مالا انا نجي بجنبك باش نشوفوا اشنو تعطي الكرهبة كي نطلعوا في وسطها. ها يا سيدي، voilà، برا سيدي نبداو. خليني انا نطلع. تدخل في ال passager كي يبدا طويل شوية يحس روحه عالي. اي هكا ولا يحس روحه عالي شويه، اي. باهي، ها باش نحطوا تو باش نوريو ال volant شنو ما عندنا les possibilités. يعني en fait فيه ال régulateur de vitesse. باهي باهي برشا. بحق. بالحق باهي يعني. هاي وهوني عندي ال volume. tout ce qui est multimédia. voilà، ال mode هنا كل شيء، وعندي هنا باش نتحكم au niveau. برا حط انا contact خلي يشوفوا شو عندنا. عندنا l'ABS. عاود لهم، نعاود لهم على l'écran زاده. هاي هاني نشوفوا الكل مع بعض. هاي حط انا contact خليهم يشوفوا شو عندنا. voilà، directement طلع ميت، طلع مو chéri، طلعت chéri خاطر مو حاطين contact directement. voilà، هنا l'affichage يشبه برشا زاد التيغو 7 وتيغو 4، شبه زاد شوية لا من بي ام عند الوحود هكاك. اه oui. هاي وعندهم شوية اللي هو يطلع بالعكس كيما في بيجو، ده اللي هو يطلع عكس. لامبورجيني. اي، لامبورجيني اربع على روح. donc هنا نشوفوا l'ordinateur de bord اللي هو هنا هاكا. déjà الباب تاع الشمس مازال محلول، ها باش يسكر. ها كل باب وحده، باش نحل انا الباب هذا، شوف كل باب وحده. وكيف كيف valable في ال coffre والقبيله اللي ريناه في ال capot avant. Donc هنا ترى نشوف كي ننزل هنا شنو يعطيني l'ordinateur de bord. donc يبدل la consommation، عندك donc les détails كلهم، la vitesse نتاعك، كل شيء. voilà، قداش مشيت، قداش la vitesse، كل شيء. donc نشوفوا بالحق en plus c'est rétro-éclairé كي تحط contact. حتى انا باش نحي انا توا، voilà، هاكا تفي، نحط مرة اخرى، hop شعل. مزيان كي يبدا طافية مرة ما تراش. ما تراش حتى. جمله. ما تحط هكا والله. فيه jauge تاع l'essence وفيه المانومتر نتاع الماء، donc كل شيء فيه تقريبا. les commodos لهنا. اه، les commodos. فيهم نقشه بالكروم هكا. رغم اللي مش طيارة برشا الكروم نتاعها. هما كان عملوه كيما هذايا راهو مزيان على الاخر جا يعني. و l'écriture راهي جات اقل هكا من ياسر وقويه معناها. commodo من الشيره الاخرى. voilà، شوفوا. باهي، برا خلينا نحكيو على الوسطاني parce que احنا حكينا على les rangements التالي، ça y est. هنا عندنا un petit rangement. ما نجم نحط فيه حتى تليفوني بعيد حتى. déjà باش نحطوا التليفون تو نشوفوا بعد باش نحكيو. عندنا هنا USB، عندنا هنا prise 12 فولت، هنا les aérateurs. هنا بطبيعة الامر نحكيو على les commandes تاع climatisation، simple على الاخر. هنا recyclage، air conditionné، عندنا ال warning وعندنا dégivrage نتاع lunettes arrière. اما ساهل تعرف استعماله، facile على الاخر، معناتها ما تقعدش تدور في هذا، مش تلوج لا حتى شيء. exactement. à propos، انت قبيل عملت la remarque انه les commandes هذوما عند في ال marché sud-américain. sud-américain مش هكايا. fait عندهم فازا غاديكا في البلايص هذوما الزوز عندهم le siège chauffant، هذاك علاش يظهر لي مبدلين ال format هذا، معناها انت والبلاد en fait. هو الحق قلناها قبيلة زاد ازين. الاخرين. الاخر تحسوا اجد. زاد تحسوا cheap على الاخر، surtout هونيا نحكي. تحسوا درا كيفاش. قديم شوي. اما غزر كملوا وسعوا بالهم، عملنا ال piano black داير بيه. اي، وعاملين هنا l'effet carbone داير على الكل كي يوصل شنو الكل من هنا. يبدا من ال poignée اليسار، من ال poignée اليمين. يمشي حتى نمشي للشيره الاخرى. traverse ال tableau الكل. هاي ورينا توا سي ال multimédia 8 pouces فيه، شوفوا كيفاش عاملينه معناها intégré بطريقة باهيه. مريوهم ال caméra de recul قبل. اه، ترى حط لنا، نحطوا لهم سي ال marche arrière. هاي خلي يشوفوا l'effet نتاعها. donc هي. هكاك. donc voilà، تعديت عندي، voilà. هاي شوفوا. هي اغزر باهي اللي موجوده. اما المرة الجاية ال qualité. طيب، يخدموا على ال soft، خاطر هنا تولي مشاكل تاع soft هو اللي اي software. voilà، وبالطبيعه كي انا باهي اللي موجود. بالحق، خاطر les limites en plus عاملين لك limites نتاعك وين تاقف وكل شيء، هذيك ال qualité نتاعها. من بعد توا بالنسبة لل système في حد ذاته، عندنا home هنا، بالطبيعة Apple CarPlay déjà، انت خاطر شمس حطيت التليفون déjà، donc Android Auto زاد، فما les réglages. il prend en charge كل شيء، معناها هنا بلوتوث كل شيء. USB كل شيء. réglages، تو كي تحط sept par exemple، نزلنا شوية بريبش، voilà، تنجم تبدل اللغه، espagnol، عربي، انجليز. son audio، حتى نشوفوا l'ordinateur de bord زاد لهنا ولا؟ véhicule هنا، indicateur تبدل، عندك système، الجو، l'audio، sound. باهي، réactif quand même، رغم اللي ال qualité معناها متوسطه صحيح، mais réactif. يعمل هكا bug صغير وبعديك يرجع للحقيقه. اما باهي، خفيف ال bug، ماهوش كلي تقعد تستنى quand même. باهي، ترى ورينا Apple CarPlay يعطي حاجة باهيه، اللي انت تنجم تحط directement تليفونك بال câble USB كيما حكينا عندك في des vidéos قبل في les minutes geek، تبرانشي juste par câble USB. وزر حتى ال réactivité نتاعو باهيه، ماهوش خايب جملة بالحق. انت كي ترى ال qualité نتاع ال résolution نتاعو تقول متوسط. يتفاعل مع ال iPhone. mais كي تمسو باهي. هي en fait هو خاطر il est coordonné مع التليفون. Donc déjà GPS، l'application. Voilà. تنجم بالطبيعة تحط Waze. اي، كل شيء، وهكا عندك les applis كلهم. اه، ما تحط لهم Waze، ال GPS كيف كيف. Bon، هنا مش خاطر حط الانترنت باقي راهو 3G، sinon كل شيء، تقرا les messages نتاعك. Chérie. و l'application Chérie. ترجع. ترجعك المنيو نتاع l'autoradio. هي باهي باهي. هو راهو ك poste كيما قلنا انا فيه كل شيء، malheureusement juste la qualité متوسطه mais acceptable على الاخر. وال surtout على الشمس، ال défaut الوحيد معناها اللي لقيناه هو juste كي فما الشمس قوية ما يتراش. انا تو بزهر. Mais باهي. مغيمه اليوم، voilà شوي. باهي، ورينا اش عندك غاديك باش نوريو la partie باش نوفيو خاطر توا. Donc هنا شوف عندنا miroir de courtoisie باهي على الاخر، وفيه هنا وين نسيو des documents. وتتسكر. تتسكر، اي. Voilà، ويمين. وفيها كل freinage زاد، فيها كل freinage زاد باش تتسكرش بالقوي. باهي وصحيحه. لا باهي، لا باهي باهي، لا لا باهي. نوفيو مع ال rétroviseur بالطبيعه. عندنا بالطبيعة les deux airbags. فيها deux airbags، فيها l'ABS كيما قلنا. باهي، كملوا لهم مع الضوء. هاي ال plafonnier. احنا حكينا عليه خاطر قلنا راهو قوي par rapport l'éclairage، خاطر puisque التالي ما ثماش l'éclairage. ما فماش plafonnier من تالي. برا تراه خدمن. خدموا الكل. خدم، عندك يمين ويسار. خدمنا عندنا spots de lecture، bon يمين ويسار هم. LED ولا زعما LED؟ انا نقول LED. بيض. نشوفهم كاملين. تنجم نخدموهم séparés الكل مع بعضهم، وكالعادة كي يبدا فما بيبان محلولة يخدموا الكل. Sinon عملوا ال piano black كيما من قدام، الميكرو عندنا لهنا، وهما des touches هذوما محلاهم. شفت، en fait هي توا عندها فازة اللي sur des versions، هي جات كعبه واحدة لتونس اللي فيها toit ouvrant. Voilà، معناها هذاك علاش تم البلاصة هنا، خاطر تنجم الكرهبه تكون فيها ال toit ouvrant. هذا هو normalement يولي bouton تاع toit تاع حلين وتسكير. Rétroviseur central manuel. Voilà، طيب، bon، التالي ما نشوفوش برشا برشا، هيك الكاميرا تعاوننا اذا كان نستحقوا الحاجه، اما sinon كيما قلت. عندنا les poignées الفوق. في الثلاثة بلايص. قدام، في ثلاثة بلايص. Voilà، c'était هذايا. نسمعوهم الصوت تاع الزماره وبعد نمشيو نجربوا الكرهبه في كياسه. برا نمشي نقابلوا بعد هذا في ال partie route. Exactement، à tout de suite، bye bye.